مريم، انت معناتها تحس روحك هكاكا كيما؟ لا جمله، la vérité انا مخي déjà ماهوش هكا. حتى تعرف déjà هما البنات قبل كي كانوا يعرسوا صغار، تلقاها لا تخدم لا تقرا، c'est normal باش تعرف تقعد تعمل هي. Donc je trouve que c'est normal. انا pour moi معناتها j'ai 32 ans، je suis pas pressée، والتو مش مزروبه راه على مش مزروبه. على العرس الجمله. انا ليه ما 59. والله والله يقول لك حاجه. مش مزروبه مريم. Ça ne me dérange pas de me marier même à 50 ans. مش مسكر. Ça ne me dérange pas du tout. بعد ال 50 صيب. لا. لا لا، استنى، انا مازال خلينا فيا برشا نكمل ومن حاجات. بعد نناقشوا. vas-y مريم. برشا حاجات. كمل إيه. بالحق مازال فيا برشا كمل مريم، حاجات. donc انا je trouve que كلمة بايره، c'est vrai que البنات يحسوها تو، انا la vérité ما نحسهاش، mais تظهر لي ما تجيش، خاطر فما بنات يعديو carrière نتاعهم، فما بنات يقراو médecine، كي تخرج هي توفى قرايتها كان عمرها 30 ans. هما العباد في تونس مزروبين باش يعرسوا على شنو؟ هما باش يجيبوا صغار ولا؟ اي اي، مزروبين على الكوشه. امشي لكندا ولا امشي للامريكا، امشي لل banque de cryo، اعمل جيب صغير كما تحبوا انت، حتى عيني زرق ولا اخضر ولا اللي تحب عليه. تمشي للبنك شنو؟ لحظة. تمشي ال banque de cryo، برا جيب صغيرك من غير ما تعرس، مش لازم تعرس، حاشنيش بالراجل. و de toutes les façons في ما تونس فهموهاش هما. ما غير ما تاخذوها بالخايب، في تونس ما عادش فما رجال راه. ها؟ ما عادش فما رجال. يلا. استنى، ما كملتش. الراجل ولا ياخذ المراة يحبها غنيه، يحبها غنية، حاجته بيها على فلوسها وباش تصرف عليه، ما نعرفش درا شنو. ولا الراجل pire que المراة، وليت المراة ما عادش تتشرط والراجل ولا يتشرط. والراجل يا يروح لك يا سكران، يا يضرب فيها، يا يخون فيها مع ال femme de ménage، يا درا شنو شنو. يزي ليه بالحق. انا j'encourage les filles في عقلكم، واللي حاجتها بصغير مزروب على امها وبوها تمشي لكندا ال banque de cryo، تجيب 10 صغار كان لازم، خلص فلوسك تو يجي. انا نخدم في البنك هذيك.